لا تخوتوا. بس هيك ولا والله بنلعب. حدود، احذر وين انت. هيك. لا شاد اعمل container هون. وين القمر؟ انا قاعد بفلل. وين ال container؟ هذا المريخ، هذا المشتري. مشتري؟ ايش هذا؟ طب انتوا وين اصلا؟ بالله الواسع. هذول العبيد بيشتغلوا عندي في ارضي. شد حيلك انت وياه. ولا عبد الله، عبد الله لا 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 لا. عبد الله وراح على المريخ يا اخوان. تخيلوا لاي درجة حيكون الوضع خرا. بس بتطلع بس بفوت بكسر، بس بفوت بخرب. طب في هيو في بحر. yep. وسك عبد الله كيف تعمل؟ وسك البحر. بدي اشبك البحر على بيسنا دقيقة. اسمع، اعمل جزيرة، اعمل جزيرة، صار الجزيرة الثانية. والله انك بتفهم يا عبد الله. ايوه روح من جزيرة ثانية. اعمل جزيرة لك وعيش عليها لحالك. بس الله بعد عنا. طب يا اخوان والله الولد عنده يعني عقل بفهم. قول بدي يجيب البحر لعندكم عشان ما يغلبكم. بديش بدي عبد الله. محفرة هيدي. مالهم بضحكوا. قناتي اساعدك. والله.